انا ما نحبش نطول على الاخر. OK، انا مستعدة نحل الستار ونرجع معاه à une seule condition، j'ai une seule condition. وشنو هي؟ نحكي. احكي عمري. معليش عمر، مانيش عمرك. عمري ما مانيش تولي معايا. عمرك. اعطي قلتي دوكا باش تولي معايا. مانيش عمرك. احكي احكي، معليش. هي الوحيدة تقبل la condition، oui ou non؟ شوفي معاها. نحبوا ينحي توا صباط، نحبوا توا ينحي صباط ويعطيك les chaussettes نتاعو. بصح وشوف وشمهم مدام، شمهم. أنا شوف. شمهم. انت ترضى روحك تعيش مع راجل هكا ولا؟ يا ربي يا ما ربي. ضحكش يا مدام، ما ضحكش بالحق، راهو معناها هي تظهر لك الحكاية ضحكه، ما هي راهو c'est لا والله dramatique. يا ودي، بصح c'est dramatique تقولي لي تشمي تقاشر تاع راجلي، ما تمسخريش بينا، ما تمسخريش بينا يا مدام. اعطيهم لل assistant يشم. اسمع، جاب شكون فين l'assistant؟ هذا اللي جاد. دخلني بالازرق. صح، بصح معليش. واذا اسمع. ترضيها روحك، OK، انا نرجع. لا، بصح- مستعدة نرجع له ونفتح الستار ونولي معاك. لا لا لا، معليش دقيقة. حبيت نفهم يعني اكيد تهضري منك صح ولا كي حابة؟ لا لا لا، نهضر بالصح. ايه. ما حاجة incroyable. ما ينحيش صباطو؟ poison، ما ينحيش صباطو جمله، ما نجمش ندخل معاه لبيت النوم، نقعد في قدام التلفزيون. على هذه اللي أنا هربتي. شبابك انا. على هذه اللي هربتي، ما إيه؟ قلتليش هكذا يا حميد. اول ما oui. شفته مدام، اول ما إيه. شفته في التلاسو، داخل خارج داخل، هو يدخل والناس الكل تخرج، هو يدخل والناس c'est pas vrai، هيا بركاي بركاي. بركاي، هو يدخل والناس التلاسو ما فيه كان هو، c'est ولا غير كي تهضري تاع الصحة كي ايه c'est تهضري. maladie هذه، حاجة تتصلح ما تصلحش، اذا ترضيها انت روحك تعيشي مع راجل هكا، كيف نرجع معاه. يا حميد. نعم. حميد. oui. واحكي لي l'histoire تاع الصباط هذه يا وشنو؟ ما نعرفهاش l'histoire هذه، ما عندي ما نحي. واش من واش من لا لا لا، ما الصباط؟ ينحي. نحي صباط. ما نرجع نحيش، معاه. علاش نحي؟ على خاطر تعرف روحك ايش عندك. يا الصباط. حميد. oui. حميد. oui. اسمح لي، كي ولينا نهضروا على الصباط. اه. وش قصة الصباط هذا؟ قل لي. ما عندي حتى قصة، هي شرته لي. هي شرته لك؟ اه. وكي شرته لك ما حبيت تزيد تنحيه؟ لا لا، ماشي à ce point. واشن؟ ماشي à ce point. حتى من وقت التلاسو راهو مش كي شريت ولا صباط في ال voyage de noces، في بالي باش يبدل، ما بدلش. انت حطيتي لها ال condition هذيك انت. ايه، la condition هذيك، ونرجع معاك، je te promets نرجع معاك، اذا كان ما داخلش كاع ال public انا نرجع معاك. يا خلاص، نحي الصباط. نحي الصباط. نحي الصباط، وراي مدام سليمة. انا والله ما نقدر انا ما ندريش. ولا مدام سليمة. انا قالت لك نحي الصباط تجي معايا. اه. اه. نحي صباط. نحي الصباط. نحي صباط. Voilà، ارواحي مدام سليمة. انا ما نجيش. بعتي شكون؟ انا ما نجيش. هاكا l'assistant. كاين l'assistant اللي دخلني، هذاك اللي لابس الازرق هذاك. J'espère que ما كنتش تصوروا برك. هاي هاوليك، ها ارواح خو. لا لا، من غادي تشم، je te promets من غادي تنجم تشم gaz nucléaire مدام. يا رب عليك. نحي يا. نحي. نحي يعني نحي. هاك خويا l'assistant، ارواح ارواح شم هاي. وين الناس لي لهنايا؟ صح، لا علينا. سبب دمار يا مدام، سبب الدمار نتاعي مدام هذاك، انا حياتي تحكمت تولي على معايا. هذاك. C'est bon، تولي معايا دوكا. ايه، ما شميتش ريحه، شميتي؟ صح، معليش، خليني نقول لك انا برك parce que قلتي لي شغل حتى كيفاش يقولوا، الطلب تاعك غريب شوية. انا الغريبة؟ ماشي انت الغريبة يا الطلب هو تاعك اللي غريب. غريب وكلاستو غريبة. اسمحي لي. والقاتش نتاعو غريبة، بكله غريب. شميتي الريحة دختي ولا مازلتي؟ مانيش انا وليت نشم. دخت. انا ماني خلاص، نشم c'est bon. والو. دوكا تروحي معايا. انا وشنو، اسمحي لي ولا غير sérieux، دوكا نهضروا شوية sérieux. يا جميله. ايش من sérieux يا مدام؟ انا مانيش نشم الريحة اللي تدوخني هكا. ما شميتيهاش؟ مانيش نشم. اه mais لا، بدل قبل ما يجي. لا، بدل قبل ما يجي. parce que d'habitude انا ندوخ من الريحه. صح، معليش، انت حبيتي تقولي لنا هذا كامل باللي بالك ما ينقيش، ما يغسلش، ما هذا هو المشكل، هذا هو المشكل تاع بيناتكم. هي هذا نقدروا نحلوه بلا تقاشر، علاش قولي لي، قولي لي بلا ما خاطر الغاز يقتل هذاك، ما نجمش ندخل البيت انا. يا حميد. oui. يا حميد. نعم. على بالك باللي يعني مشكل هذا، قالت لك ترقد بصباطك، ما تبدلش حوايجك، ما على باليش انايا. نرقد بصباطي؟ jamais. ما ترقدش بصباطك؟ jamais. صح، معليش، حنايا عندنا حاجة اسمها مونتاج، على كل حال هذا مكتوب في صباطك تتنحى، bien sûr نحيو. خلاص، عاود عاود، ترجع له هذا، عاود. هيا c'est bon عمري، نحيت مال الجمعة. يا أميرة. ماني جاية معاك، تفهم؟ ماني جاية معاك. أميرة. ما نوليش معاك، ما قلتي نوليش نحيت. معاك. تجي معايا، انا علي بليس. هاي هاي يا حبي، هاي. صح، قلتي لي مقبلتي نحي صباط نفتح الستار، تفتحيه ولا لا لا؟ ونرجع هكاكا. وين هكاكا؟ بال classe نتاعو، بالتقاش نتاعو. كيفاش؟ ما فهمتش. بالريحه هذيك، انت ترضيها؟ انت وراجلك هكا ترضيها؟ صح، معليش، انا للدوك مازال ما قلتيليش السبب مقنع انك رحتي وما حبيتيش تولي. c'est le seul problème، c'est le plus gros problème. وشنو هو؟ الريحة نتاع ساقيه فايحه. ما تضحكش ولا تبكي ولا تبكي، انا حياتي تدمرت، هربت من الجزائر لتونس. اللهم طولك يا روح. واش نديرو دوكا؟ هيا فهميني مدام، واش قولي انت شنو نديرو، قل. فهمت علاش صغار ما يحب يقعد معاه؟ فهمت علاش صاحبه يهزوا نهارين بالطوموبيله نتاعو ومشى ما عادش يولي؟ فهمت علاش بوه طلق امه؟ parce que امه زاد عندها le même problème. اللي هي وشنو؟ اللي هي ريحه الساقين. ما نجمش نقعد بحذاهم، في النهار نهرب نقعد نحوس في البلاد باش ما نقعدش مع امه، في الليل نقعد في الصاله باش ما نقعدش مع هو. ما قلتيليش. على ما شو نقول لك، ما تشمش الريحة انت؟ ما نشمش، عندي problème. ما فهمتش ملي انت صغير صحابك. ملي انا صغير عندي problème، ما نشمش هاي. ما تفهمش، ما تشمش، عندك sinusite. انا صح. وصح، وشنو هو الحل دوكا باش نفتحوا الستار بيناتكم؟ نفخوه في الخل فماش ما تنحى الريحه، ولا نرجعوا نعيشوا في التلاسو. هكذا عمري تم نسيتي العشرة. شنو؟ تم نسيتي العشرة. 10، 10 شهرين، 10. ما عندك الحق. قولي لي. Qu'est-ce que tu me proposes madame؟ وقفي برك معايا هنايا. حميد وقف. بلس. يا رب الكريم، اللهم طولك يا روح. Ça va كي ضحكك كاع لاباس، هاك ضحكتها donc ça va، on a avancé شويه، مقبل كانت زعفانه، انا خفتك. كملي كملي. ها شوف. يا خا شتي على جالك واش يدير؟ ها صح والله يا حميد، قل لي والله غير sérieux، عندك مشكلة تاع تقاشر ولا لا لا؟ انا قلت لك ملي انا صغير عندي sinusite، ما نشمش. عندك sinusite؟ Voilà، l'odorat ما عنديش، l'odorat ما عنديش. ايه، تسمى ما تشمش الريحه، c'est pour ça عندك هذا. على ذاك قعد هو وامه كهو، ابوه واخته هربوا لفرنسا. هربوا لفرنسا على جال هذا الشيء. بصح معليش، الدواء هذه وكاين الدواء وكاين ديودو. انا نعرفه عندي شهرين، يعني ابوه سلم فيه وهرب لفرنسا، même pas une autre ville. صح، انت تحبيه راجلك هذا ولا ما تحبيهش؟ شوي فيه ما يتحب يا مدام، كلاستو فايحه. هكذا تم فيسع فيسع. شنو اللي فيسع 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 فيسع؟ صح. شنو اللي فيسع فيسع فيسع؟ وأنا ما فيسع؟ هضرتيش قبل الهضرة هذه. شو عندي نهدر؟ صح، تسمحي لي، هو على كل حال لما جا مقبلات جاب لك معاه واحد الورده، قلت له شنو هذه؟ قال لي هذه قصة كبيرة. وعلاش جبت هذيك الورده حميد؟ جبتها لعمري. ما عادش خلي عمري، فهمت؟ ما عادش خلي عمري. تقعدي توجر عمري انا عندي. يا ربي، تحبي ولا تكرهي. باش يطيحني crise cardiaque. صح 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 مدام تعيشي. مدام انا اعطاني مهمة حميد. الريحة مادام مش مفهموني من تحت الستار. هذاك واش قال لي؟ قال لي وكان ما ترجعليش جميلة نقدر ننتحر. يرتاح الجزائر من الريحة نتاعو. ما على باليش بلي قلبك تجر هكذا. دقيقة دقيقة، coupez une seconde. انا ما على باليش كيفاش راح ديروا ال montage avec une histoire كيما هذه، parce que انا دائما انا يا مدام انا والله ماني نشم في الريحة، ما على باليش انت كيفاش راكي تشم. جاد انت يا مدام انت كان عندك sinusite كيفو. انا عندي sinusite. لا لا لا، عندك sinusite. انا عندي problème. ما تطلعش ما تشمش ريحه صراحة. يا ماني نشم والو انا. يا جاد ويدير فليتوكس. انا والله ماني نشم، وكلاني مريضه، انا كي راني مريضه. C'est bon. إيه لازم نروحو دوك. هذه ما على باليش واش راح نقول انا في l'histoire هذه، واش راح نقول؟ ما شميتي والو مدام، حتى شيء. او يضحك ما على بالوش كاع. ما على بالوش. مدام سليمة نقعد واقف. انا مصباح اني واقفة، معليش على جالك. ها؟ مدام فهمني، شميتي ريحه ولا؟ شميتي بس ولا؟ انت على ما تخصش يرحم والديك، دوك ندور عليك كاع. قول يا حميد. نعم. ها؟ Oui. ما غير بربي شميت ريحه ولا؟ يا وانا والله ما شميت. ال public الكل شم، كان انت انا ما نشمش. يطلعش عندك sinusite كيفو. ما عنديش sinusite. شوف ساقيك تطلعش كيفو انت زاده باش تكون انا ثاني حاجة. Puisque ما تشمش مدام. Y a problème. حاجك. تحبي نفتحوا الستار؟ انا شوفي، اسمحي لي، هي على كل حال نعاود نولي جاب لي ربي، ما احنا ما كناش نتورنيو، c'est heureusement parce que الامور مشات شوية بعيد. Donc اميره ولا ايمن، كيفاش انا راح نكمل هاد l'histoire؟ كيفاش نلم هاد l'histoire ايمن؟ واش راح نقول لها؟ يا ربي يا ربي. مدام راح نسقسيك لآخر مرة، يفتح ستار بيناتكم نعم أم لا؟ يفتح. لا يفتح، مازال. أعطوني التوب. مدام آخر سؤال، يفتح الستار وتعاودوا لي نعم. ها؟ محال. قل والله.